علمونا أهالينا عالمحبة والاحترام، بس اللي بيطب فينا ما بيطلع عليه النهار.